لهلأ نايمة وما فاقت. أبصر شو صاير بالسهرة. اختي والله حابة أعرف شو صار، قلتك نفيقها؟ هاتي المخدة يلا. عمالك. صباح الخير. حدا بيفيق اخته هيك انت وياها. صباح الخير. صباح الخير. يلا من الصبح ناطرينك لحتى تقومي، احكي لنا اختي شو صار امبارح؟ ايه اختي لو سمحتي احكي لنا. السهرة حلوة وما صار اي شيء. ايه ستي مو مشكلة، إذا ما رح تحكي بنشوف الصور. أنا ما صورت شيء اختي، بكفي. شوفي جوري. اختي شو صار معكم؟ شو صار؟ احكي لنا. شو ما فقتوا؟ صباح الخير بابا. صباح الخير. صباح النور يا بنات. أنا رايح شوف كم بيت بالحارة، ما بنعرف إيمت بيجوا الجماعة، بدنا ندبر أمورنا بهالفترة. بنتي سيلين إذا جاهزة خليني وصلك للموقف. إيه طيب بابا جاي. يلا بنتي. باي. ما بدي رد عليك، بهدلني قدام رفقاتي، تمنيت الأرض تنشق وتبلعني. كان لازم تكون أحلى سهرة بحياتي، بس شوفي شو اللي عمله. لك أختي أنا مو قلت لك من قبل؟ الجامعة رح تخليكي تتخانقي أنتي ومجد، أنتوا مو مناسبين لبعض، وأنتي تقولي مجد حبي الأول وحب الطفولة تبعي، أنتي ما كنتي تقتنعي. اسمعيني منيح، إذا عن جد فيكي مخ بتدبري لحالك زوج غني ومقتدر، وإلا رح تضلي طول عمرك عم تتبهدلي بحجة العشق. هي نصيحة من أختك الكبيرة. انت شو عم تعمل هون؟ ما عم تردي على موبايلك، ما لقيت غير هالطريقة. شو يعني ما لقيت غير هالطريقة؟ مجد انت مجنون شي؟ تحرك يلا امشي. ما حدا شافني. وإذا ما حدا شافك لسه عم تحكي؟ عم أهلك. يلا اركض اطلع من هون. قولي سامحتيني. لك مجد بلا سخافة، هلا بيشوفونا، اتركني. ما راح يشوفونا، تعي. مجد امشي. لك بركي شافوك وانت عم تنط من على الحد، شو بعمل؟ شو هالحركات هاي مجد؟ لك بركي شافك أبي. بس انت ما بتفكر بهالأمور، دائما بتعمل اللي بدك اياه، ما هيك؟ طيب أنا واحد غبي وما بفهم، بس عم حس بالوحدة بلاكي. رح نسيك اللي صار جوري. آسف حبيبتي. لك الله ياخذني لترتاحي. مبسوطة هيك؟ لك شو بدي اقول لك مجد؟ اقول لك امين يعني؟ انت لسه ما فهمتي ليش انا عصبت امبارح؟ لما بتكوني معي بينعموا عيوني، لاني بغار عليكي. انا بحبك وبموت فيكي، فهمي. بترجاكي سامحيني. خلصنا جوري. عن جد مفكرتيني اني قاصد زعلك امبارح؟ ما عادت المشكلة بمبارح. لكن شو المشكلة؟ ها؟ قولي يلا احكي، قولي المشكلة فيني، قولي انك بتخجلي مني قدام رفقاتك الاكابر. لك اي رفقات، ما بتشوف حالك غلطان ودائما بتحط الحق على غيرك على طول؟ لك انا دائما بحكي عن مستقبلنا انا وياك، بس طبعا هالشي بالنسبة لك مو مهم ابدا. قل لك شغلة، انت مو اكثر من ولد صغير طايش مجد. قال المشكلة معنا بسهرة التخرج، هي هيك قالت. طلعت المشكلة فيني أنا. طيب أنا بحبها كتير، ومن قد مو خايف إني أخسرها فممكن إني صير مجنون. واللي ضايقني قالت لي إني مو أكتر من ولد صغير طايش. اليوم كان في نظرة بعيونها ما رح تسامحني. شو هالحكي؟ جوري كمان بتحبك، عصبت بس بتهدى. انت ما بتعرف البنات وحركاتهم؟ انا برأيي بدل ما تشكي وتبكي اتصل فيها. ما بترد علي. يا سيدي رح ترد. عن جد عم تحكي؟ انت شو بتخسر اذا اتصلت؟ ايه صح. الو حبيبتي، عم تبكي؟ شو الموضوع؟ صاير شي؟ مجد، نحن راجعين على الحارة بكرة. كيف؟ قلتي على الحارة؟ انت عن جد عم تحكي؟ لك بكرة البنت راجعة على الحارة. شو هالحكي؟ ما قلت لك البنت بتحبك ورح تكون من نصيبك؟ لك يا مجد، نحن تقلعنا اليوم، الليلة رح تكون الأخيرة بالقصر. طوليب خانم اتهمتني اني حبيبتي، لك انت هلا خبرتيني خبر كل عمري عم استناه، ما بتصدقي قديشني مبسوط هلا. عم لك اتهمتني اني، صدقيني رح زت حالي بالبحر من الفرحة. يا الله شو بحبك. انت مستحيل تتغير. بابا معه حق جوري. جوري، بالرغم من كل شي صار وكل الإهانات لسه بدك تضلي بهداك البيت؟ مو معقول. أختي، بهداك البيت ما حدا وجه لي إهانة غير اللي اسمها خالدة. لهلأ ما عم تقبلي ينحكى عن توليب خانم؟ مو معقول. لأنه توليب خانم ما هانتني أبدا، هي ما اتهمتني بالسرقة. توليب خانم قلبها أبيض، وإلا ما كانت بتسمح لنا نضل هنيك بعد ما عرفت الحقيقة. حبيبتي اطلعي لشوفك. اختي، انا فيني روح شوف جيهان لبين ما انتو تشربوا القهوة؟ مجد، قوم بسرعة هلا بيجي بابا. اهدي اهدي، ما حدا رح يشوفنا. امبارح ما قدرت نام من فرحتي بعد ما سمعت هالخبر الحلو، لدرجة ما خلتني كمل حكي. ايه خلص اللي سمعته بكفيني. قلتي انك راجعة على الحارة والباقي ما بيهمني. ما بتفكر غير بحالك. زعلتي؟ العمى على القصة. طيور الحب. بابا اهدى شوي. شو يا جوري خانم؟ قولي لي مساء الخير عمو. مساء الخير جوري. ما بيصير تقولي مساء الخير وتروحي هيك. تعي بوسي ايدي جوري خانم. اوه صالح افندي، يلا تصبح على خير. من وين بده يجي الخير؟ بنتك زتت حالها بالنار حبيبي، من اليوم ورايح ما بقى في خير. بكفي بابا امشي بقى. شو عم تقول؟ ما فهمت. ما فهم. عمي لا تواخذه، مثل مو شايف سكران. يلا بابا. لك هذا شو عم يقول؟ بابا هذا سكران وما عرفان شو عم يحكي. الله يجيرنا. امشي. انت شو مفكر حالك عملت؟ انا قلت لهم الحقيقة يا ولد، البنت رح تعيش بجهنم معك وتتعذب كتير. اسمعني، انت السكران مو وعيان على اللي عم تعمله، عم تبني احلام على الفاضي. يا بتقبل فيك وبتتعذب هي، يا اما بتتركك وقتها انت تتعذب.